دعاء من القلب لكشف الهموم والغموم والأحزان. اللهم أذهب عنا الهم والغم والحزن والكرب. اللهم إن قلوبنا بيدك وقولك الحق وأنه هو أضحك وأبكى. اللهم أذهب عنا البكاء وأبدله فرحا وسعادة. اللهم أسعدنا ما أحييتنا وفرش كروبنا وأبدلها فتحا ونصرا وكرما من عندك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا أزلته، ولا كربا إلا فرجته، ولا حزنا إلا أذهبته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا أمرا صعبا إلا جعلته سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حقق لنا ما نتمنى، اللهم ارزقنا الإحسان واجعلنا من عبادك المحسنين، اللهم اجعلنا نعبدك كأننا نراك.